ها وليدي عقبت بها رمضان انا وليدي، ها وليدي شحال واش عقبنا 100 مليون؟ قول شحال عقبنا بها رمضان. واش جوزتوا بها 100 مليون؟ ها يحكي رمضان. واش كليتوا في رمضان؟ كلا العجب المعجب وتكسى يعني هو وخاوته تكسى كاع بالماركه ب 100 ب 100. انا رمضان عقبت بها 100 مليون. كل واحد وكيف نحكي على روحي انايا. 100 مليون، 100 مليون ما دراهم، ما دراهم. مانزانو يتأكد مع مساعدة في غرفة الفيديو في الفار للتأكد ما إذا كان هنالك خطأ على ليو. سيذهب هذا مانزانو إلى الفار للتأكد من هذه اللقطة. ميسي هذه في وقتها كدير 60 دراهم ولا ما يسواوش خويا، الله غالب والله غير مليون صدقني يا الا صورنا مليون ولا زوج منها في طوموبيل. شوف عندك ال timbre، عندك ال matricule، عندك المشاكل، تروح تراجع. انا كريت طوموبيل مليون راح جبت هذه شريتها من الجباحيه من 44 والله انا كريت طوموبيل مليون باش ندي زوج ملايين. هاي هو المليون شحال دوك تقعد؟ يقعد لي مليون، مليون هذاك انا تعب اكثر من. الآن بعد التأكد من اللقطة يستدعي ليونيل ميسي وبعد ذلك بطاقة حمراء.